السلام عليكم السادة الأساتذة والأستاذات الثانوية التأهيلية فاطمة الفهرية. معكم الأستاذة عموري حياة. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاول نشرح لكم كيفية برمجة حصة آنية مع التلاميذ ديالكم، وكيفية التحكم فيها، وكيفاش نستعملوا الوسائل المتاحة من طرف تيمز باش نتقاسموا مع التلاميذ ديالنا المعلومة والدروس والتمارين. كيف ما كتلاحظوا هذه هي الانترفاس ديال تيمز، راكم وليتو كتعرفوها. دونك من بعد ما فعلنا ونشأنا الأقسام الافتراضية وفعلناهم من خلال مسار، ملي كنمشيو لتيمز دونك يبانو لنا الأقسام ديالنا اليوم هادو. دونك الأقسام ديالنا المسندة إلينا. دونك كنمشي مثلا القسم عندي. دونك أول حاجة غنبدا بها هي برمجة حصة التلاميذ، يعني هذاك لومبلوا دي طون اللي عندي، داك طابلو سيرفيس اللي عندي غادي نحطو هنا في تيمز. دونك كنمشي للكالندري. دونك ممكن انني نبرمج لقاءات من هنا. دونك من هاد الايكون هنا اللي كتبان لكم، دونك عندي ديماغي اون ريونيون، يعني الا بغيت نبداه دابا اني، ولا بلانيفي اون ريونيون يعني غنوجد ليه. دونك ممكن نخدم هنا، ولكن انا كنفضل نخدم من كالندري باش كيبان لي كيبانوا لي ايام كاملين، وكيبانوا لي حتى لي ريونيون اللي عندي في السيمانه كامله. دونك مثلا انا عندي في طابلو سيرفيس ديالي عندي مع هاد مثلا مع الترونكوما ضيوف، عندي معاهم مثلا نهار 2 من 2 ل4. دونك لو 14 مشى فات، دونك عندنا من لو 21 لهادي بروشان. دونك عندي مثلا مع هاد القسم مثلا عندي مع، دونك هنا كما شفتوا كيبان لي كاين عندي قسم اخر. دونك غادي ناخد انا من 4 ل 6. سيبوزون هاد القسم عندي من 4 او 4 ونص ل 6 ونص. دونك كنكليكي كما لاحظتوا معايا. وغادي نرجع نمشي. دونك هنا غير باش تبان لكم من لاندي حتى ديمونش خاصكم تمشيو لهنا، حيت كتكون غير سيمين دو طرافاي كتبان لينا من لاندي حتى الفوندردي. خاصني ندير انا سيمين باش تبان لي من لاندي حتى ديمونش، حيت حنا كنخدمو السبت. دونك كما قلت غنمشي اليوم مثلا اللي عندي فيه هذا القسم هذا لاندي، مثلا انا عندي 4 ونص ل 6 ونص. دونك غادي نمشي هنا ندير ان كليك، وهنا غندير له مثلا لو تيتر ديال هاد الريونيون مثلا لو سون. Ajouter des participants dont la présence est obligatoire. Donc les élèves la présence ديالهم obligatoire. Donc انا ما غاديش نخدم من هنا، غادي نخدم من هاد ajouter un canal. دونك هنا الوقت او النهار، دونك لو 21 سبتمبر من 6 ونص، هو عطاني حتى ل5. دونك انا غندير ليه حتى 6 ونص مثلا. بغيت نخدم معاهم ساعتين، ممكن الا بغيت نخدم معاهم ساعه دونك غندير لها انا حتى ل5 ونص، او غير نصف ساعه حتى ل5. دونك يبقى لكم الاختيار. دونك انا غادي ندير حتى 6 ونص. هنا لو سو ريبيت با، يعني هاد الريونيون هذا ما يبقاش ما يتعاودش كل مره. الا بغيتو يتعاود دونك غنمشي ندير ان كليك هنا. دونك عندي تو لي جور دو لا سيمين دو لاندي او فوندردي، يعني غيتعاود ليا من لاندي من الاثنين حتى الجمعه، ولا تو لي جور يعني غيتعاود ليا من الاثنين حتى الحد، كل نهار في هاد التوقيت هذا. كل سيمين يعني مره واحده كل 2 في هاد التوقيت. مونسيال يعني كل شهر. تو لي زون يعني كل مره في العام. بيرسوناليزي بحال في الحاله ديالنا حنا كما عرفنا بان يعني الدراسه عن بعد غتمد واحد اسبوعين اخرين. دونك انا بغيتها مثلا لو 21 سبتمبر اون سول فوا، يعني ولا شاك سيمين. هذه كتعني شاك سيمين مره في السيمانه. الا درت مثلا هنا 2 غتولي عندي غتعاود كل 2 سيمانات، يعني كل مره في 15 يوم. الا درت 3 يعني غتعاود كل 3 سيمانات، 4 كل 4 سيمانات، يا سوليسيون.
دونك انا بغيتها كتعاود ليا كل سيمانه نهار اثنين في هذاك الوقت اللي عطيتوها هي باقا مكتوبه هنا لا فان. دونك هاد التكرار ريبيتي توت لي سيمين، يعني واش غيبقى دائما ولا عنده واحد لا فان. دونك عنده واحد لا فان حيت حنا دونك زادونا واحد يعني اسبوعين، يعني باردون يعني في الاسبوع يعني لو 5 خاصنا نكونوا داخلين نقراو اوكي بعد امتحان جهوي. دونك هذه غتحبس في لو 4، نحبسها في لو 4. دونك لو 4 اكتوبر يعني اللي من بعده اللي هو لو 5 ما غاديش يتعاود. دونك غادي تعاود لي لو 21 و لو 28. دونك غندير enregistrer ce produit chaque lundi à partir du 21 jusqu'à 4/10. donc غندير enregistrer. donc ajouter un canal. donc هذه بغيتها للتلامذ ديال tronc commun sciences français 2 canal général. عندهم كانال وحده اللي هي كانال جينيرال. دونك هنا في هذا القناه كنقلب على القسم او ليكيب ديالي اللي غادي تكون فيها هاد كنقلب على ليكيب ديالي اللي غادي يعني القسم ديالي اللي بغيت ندير معاهم الغيونيون. دونك انا بالنسبه لي بيوف 2 ترونكوما بيوف 2 دونك هما اللي غادي ندير معاهم هاد الغيونيون في هاد الوقيته هادي. دونك اجوت ان بوزيسيون غير مهمه، وهنا حتى هي لي زانفورماسيون تقدروا تزيدوها يعني علاش هاد الغيونيون او شي حاجه بحال هكا. دونك من بعد كندير اونفوي. دونك الغيونيون ديالي راه هو هذا، نعاود نكليكي فيه ندير ان كليك. دونك كما كتلاحظوا معايا هاد الشيء راه ما كانش عندي، كانت خاويه دونك فاتني. دونك هذه باش كناخذ الليان ديال الغيونيون ديالي، يعني كنرسلو التلاميذ مثلا الا كان عندهم مشكل في تيمز دونك يقدروا يدخلوا اللقاء عندي بلا ما يحتاجوا الحساب ديال تيمز، بلا ما يحتاجوا انهم يكونوا كونيكتي في تيمز. وهنا عندي لي زوبسيون دو رينيون، خصني ندير كونترول كليك باش ندخل ليها، او لا ممكن ندخل ليها من هنايا. دونك هنا عندي كما قلنا ديتاي. دونك في هاد ديتاي عندي انولي هنا لا ريونيون، الا بغيتو تحيدوا هاد الريونيون ما تبقاش عندكم. ولا هنا عندنا اوبسيون دو لا ريونيون. دونك اون فوا كندير ان كليك كتحل ليا واحد باج في النافيغاتور. دونك هنا دونك الريونيون ديالي اللي سميتو لوسون 1 كيتعاود كل اثنين مع 4:30 غاية حتى 4 اكتوبر ما يبقاش يتعاود. دونك انا اللي سيبتو الاسم ديالي اوبسيون دو لا ريونيون. دونك هنا عندي جوج حوايج مهمين كي بو ايفيتي لا سال داتونت. دونك التلاميذ اللي غنعطيهم هاد الليا واش كلهم يقدروا يدخلوا يعني يجيو يدخلوا عندي الغينو ولا يبقاو يتسناوني حتى نعطيهم انا لوط. دونك هذه اللي كنسميها لا سال داتون، يعني بقاو يتسناو في لا سال داتون حتى نسمح لهم انا باش يدخلوا. دونك غادي نجربها. دونك نتوما تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش. دونك انا غندير موا اونيكمون. دونك الا درت كي بو ايفيتي لا سال داتون توس يعني كلشي يقدر يدخل. لي مونبر دو مون اورغانيزاسيون يعني الا اختاريت هاد الجوج يعني الناس اللي عندهم تعليم فقط هما اللي يقدروا يدخلوا الغيونيون عندي بالليا بلا ما يتسناو. موا اونيكمون يعني انا بوحدي، يعني اللي عنده الليا وبغى يدخل عندي الغيونيون غيتسناني انا حتى اوتوريزي ليه باش يدخل، نعطيه لوتوريزاسيون باش يدخل. دونك انا غندير موا اونيكمون باش تعرفوني باش نجربوها. وهنا كي بو بريزونتي الوغ هذه حتى هي مهمه. كي بو بريزونتي الا خليت هنا توس يعني اي واحد يقدر يبارطاجي ليا ليكرون ديالو او شي ايماج او شي دوكيومون عنده. دونك هذه بالنسبه مع الكلام ديالنا ايفيتي. دونك كي بو بريزونتي انا بوحدي اللي نقدر بريزونتي يعني نبارطاجي لهم معاهم لي دوكيومون ولا ليكرون ديالي ولا البيرو ديالي. دونك موا اونيكمون. وهنا غادي ندير enregistrer. فوالا كملنا غادي نسد. وصل الوقيته ديال الغيونيون وبغيت ندخل الغيونيون. بالنسبه لي انا
دونك غادي ندخل من هنا روجوان. دونك في كالندري دائما كالندري غندخل روجوان. بالنسبه للتلامذ دونك كاين مثلا تلامذ كما قلنا اللي ما عندهمش كونت ديال مسار ما يقدروش يدخلوا لتيمز، ممكن انني نعطيهم اللين. منين غادي نجيب غاد اللين؟ كنجي لهنا كليك ببوطون دروا وكندير كوبي لو لين وفغيو. بالنسبه ليا ما يعني بالنسبه لي انا اللي داخله ماشي ما عنديش مشكل. دونك بلا ما نحل يعني الغينيون من هنا. دونك غندير كوبي لو لين وغنرسلو ليهم يا اما في الواتساب ولا في الفيسبوك ولا دونك على حساب انا كيفاش كنتواصل مع التلاميذ ديالي. دونك هما غيوصلهم ليا بحال هكا، يعني غيديروا غير ان كليك. دونك هنا ندير كليك باش يدخلني ليا. دونك الا رسلت ليهم في الواتساب دونك يقدروا يديروا ان كليك. دونك بالنسبه للتلاميذ اللي كيستعملوا مثلا او اي شخص كيستعمل بغى يستعمل هذا اللين في التليفون يقدر يستعمله، ولكن خاص لابليكاسيون تكون انستالي. واخا ما يكونش عنده هي ما كتحتاج انك تكون كونيكتي، يعني تكون مدخل الحساب ديالك هذاك الكونت ديال المسار يعني كونيكتي للتعليم، لا غير لابليكاسيون تكون عندك انستالي واخا تكون ديكونيكتي. بالنسبه للورديناتور كما كتشوفوا ما كتحتاجش لابليكاسيون، يعني كنحتاجو غير نافيغاتور. انا واحد نافيغاتور ديال الويب نحتاجو باش نحطو فيه اللين ديالنا. دونك ها اللي هو هذا. دونك هنا اكسيدي على لابليكاسيون تيمز. دونك هي اللي عطاني في الميساج الاول اللي مسحت ما شفتوش لكم. دونك واش بغيتو نحلو هاد اللين في تيم، دونك انا درت ليه انولي. دونك كيعطيني هنا كيخلي لي عاوتاني لي شوا. دونك اكسيدي على لابليكاسيون تيمز يعني واش نحل هاد اللين في لابليكاسيون. دونك انا ما بغيتش نحل في لابليكاسيون. الا ما عندكش لابليكاسيون كيقترح عليك انك تيليشارجي لابليكاسيون بوغ ويندوز باش يحلك اللين. ولا انا ما عنديش لابليكاسيون ما بغيتش نتيليشارجي لابليكاسيون جو كونتيني سور سو نافيغاتور. دونك غندير ان كليك. دونك هنا كيطلبوا منا لاكسي للكاميرا والميكرو. دونك ندير ليه دون نشوف شنو غادي يعطيني. دونك الا درت هنا كونتيني سون لوديو اي لا كاميرا دونك غادي ندخل بلا اوديو بلا كاميرا. دونك ديجا هو ما عطانيش، دونك ما عندوش لاكسي للكاميرا والاوديو ديالي. دونك انا كنصحكم باش في هاد لي ليان تستعملوا الكروم ما فيش مشكل. دونك غندير هنا كونتيني سون كاميرا. انا بغيت غير باش نوريكم ليا بالنسبه لشي واحد ما عندوش كونت ديال التعليم. دونك نكتب الاسم ديالي هنا مثلا فاطمه الفير. دونك نكتب فاطمه جوان. دونك au début de la réunion, nous informerons les gens que vous êtes en attente. Au début de la réunion, يعني الريون مازال ما بداتش. دونك ملي غتبدا غنعلموا لورغانيزاتور بانك بغيتي تدخل الريون. دونك هذه اللي قلت لكم لا سال داتونت، ماشي وما كانش درت ليه هذيك كون حيت لا سال داتونت كان غادي يدخل الريون. بالنسبه لي انا مثلا بغيت ندخل الريون ديالي. دونك يا اما من كالندري كنمشي للغيمون ديالي. ديجا داخل شي واحد كتبان ليا لي روجوان. سينو الا كنت انا اول مره غادي انا اللي يعني اول واحد غادي يحل الغينيون كتبان لينا بحال هكا. دونك الا ديجا حلو شي واحد كتبان لينا هاد روجوان، كتبان ليا روجوان يعني ديجا شي واحد حل الغينيون دخل الغينيون. دونك اللي دخل هو هاد لانفيتي واخا باقي كيتسنى في لا سال داتونت ولكن راه هو بدا الغينيون. دونك غندير مثلا روجوان. نحيد الميكرو. انا دائما في الاول كنحيد الميكرو والكاميرا. روجوان هنا. دونك اول حاجه عطاني هنا كما كتلاحظوا فاطمه باسيون دون لا سال داتونت، يعني كاين واحد البارتيسيبون باغي يدخل عندي ولكن راه في لا سال داتونت تنعطيه انا. دونك هي كتبان ليا كانت كتبان لينا ملي كنكليكي هنا في افيشي لي بارتيسيبون. دونك هي كتسالي دون لا سال داتونت كاين عندي واحد الشخص. دونك يا اما نمنعها من الدخول ولا كندير اكسبت. دونك ملي غندير اكسبتي دونك عندها هي شنو غادي يبان. دونك ها هي دخلت كيبان ليها البروفيل ديالي انا. فوالا. دونك بالنسبه مثلا للتلميذ
مومبر يعني في ليكيب كيستعمل تيمز، يعني عنده كونت ديال تيمز. مثلا بحال هاد التلميذ هذا عنده كونت ديال تيمز، يعني كيدخل كلشي. دونك ممكن انه يدخل ليكيب ديالو. دونك ديجا ها هي هنا قدام جينيرال كتبان لي هاد الكاميرا، يعني راه كاين واحد الغيونيون بدا، كتعني غيونيون بدا. دونك هنا كنشوفوا ها هي الغيونيون بلانيفي، يعني من طرفي انا، من طرف الاستاذ ديالو. دونك راه بلانيفي، دار بلانيفيكاسيون ديال الغيونيون، وراه الغيونيون بادي. دونك غيدير جواندر، ولا حتى هو ممكن انه يدخل من كالوندري ويدير جواندر. دونك نحيدو الميكرو ونديرو جواندر ماتنا. Nous avons fait part aux participants à la réunion que vous patientez. دونك هنا واخا حتى هو واخا مومبر في ليكيب، ولكن حتى هو عطاه لا سال داتونت، يعني حتى نسمح لي انا ندخل. دونك نمشي نرجع عندي انا ونشوف اش وقع. دونك نفس الشيء عطاني بان شراط محمد كاين في لا سال داتونت. دونك جو في اكسبتي وندخلو. دونك ملي غادي نرجع عنده هو فوالا، ها هو دخل عندي دابا سميتو الغيونيون ديالي. دونك هما بجوج هاد دونك هاد التلميذ هذا شرط محمد وهاد البارتيسيبونت اللي هي انفيتي داخله بانفيتي فاطمه. دونك هادو سو سون دي بارتيسيبون، وانا بوحدي الاستاذه اللي بريزونطاتور الفوق. دونك وهذه هي اللي كنت درت في لي زوبسيون ديال الثانيه، لي زوبسيون ديال الريونيون اللي هي كي بو بريزونطي، درت موا اونيك. دونك داكشي علاش فرقنا هادو دي بارتيسيبون وانا بوحدي لي بريزونطاتور. كون درت توس كلنا غادي نكونوا دي بارتيسيبون، وانا غتكون تحت هنا كتبان لتحت اورغانيزاتور. دونك بالنسبه للشراط وفاطمه ما يقدروش. دونك هنا شوفوا عندي عندي لو باك دو بارطاج، يعني كنقدر نبارطاجي، نختار اشنو غنبارطاجي. بالنسبه ليهم هما مثلا بالنسبه للشراط عنده ديزاكتيفي، ما يقدرش يبارطاجي. دونك التلاميذ غتكون عندهم ديزاكتيفي. بالنسبه للانفيتي حتى هي فهي ديزاكتيفي. دونك دابا كملنا من بلانيفيكاسيون ديال الريونيون. دونك انا وصلت للريونيون. دونك كما شفنا هنا هاد لاباغ اللي كتبان لكم هنا. دونك هاد الحمراء بو راكروشي. دونك ملي كنقول راكروشي يعني غنخرج انا من الريونيون هما غادي يبقاو. الا بغيت نسالي الريونيون كنمشي لهاد لي 3 بوين. ملي كنقول نسالي الريونيون يعني حتى هما غادي يخرجوا، يعني غيتسالى الريونيون غيتقطع عليهم حتى هما. دونك كنمشي لهاد لي 3 بوين وكندير ميتر فان على ريونيون. هادي ما كايناش عند التلاميذ من على ريونيون، عندي انا بوحدي. حاجه اخرى بالنسبه لي بارتيسيبون هنا. دونك ديزاكتيفي تو لي ميكرو. دونك مادام انا لورغانيزاتريس وانا بوحدي لي بريزونطاتور، دونك كنقدر نديزاكتيفي الميكرو لكلشي. دونك الا مثلا شي تلميذ حل الميكرو او كانت الهضره او شي حاجه بغيت نهضر انا، دونك غندير له ديزاكتيفي تو لي ميكرو وغندير هنا ديزاكتيفي لو سون. نعاود ناكد عليها. لاحظوا معايا هذا الميكرو باغي كيعني بان الميكرو est désactivé pour les participants à la réunion. الا مثلا شي واحد بدا كيهضر اكتيفا الميكرو مثلا. دونك غنمشي ناكتيفي الميكرو ديال الشراط. دونك غنأكتيفي ليه الميكرو. دونك ملي كيبدا يهضر شنو غيبان عندي هنا. دونك هي كتبان هكا، كيبان انه كيهضر. باش كنعرف دونك كما كتشوفوا واحد المساحه بهذا بحال هكا هنايا، وهذا اللون ديالو كيولي اونكري. وديجا هنا هذا الميكرو هذا من هذا الحل ديال ديزاكتيفي ما عندوش، يعني الميكرو ديالو اكتيفي كيتسمع اللي كيهضر كيتسمع الصوت ديالو. غادي نحيد اكتيفي الصوت ديالو. دونك دابا ما بقاش كيبان لي انه كيهضر حيت الميكرو ديزاكتيفي. الا مثلا شي تلميذ بغيتو يعاونيه هو يبقى يدير هاد العمليه ولا كتقدروا هنا كنمشي لهاد لي 3 بوين وغندير ليه ديزيني كوم بريزونطاتور. دونك غادي يولي عندي غندير موديفي، نكليكي على موديفي. دونك كيولي بحالو عنده نفس يعني كيولي هو بريزونطاتور يلبو بريزونطي. دونك غنرجع عنده فوالا.
هو il peut présenter يعني هو يقدر يدير بارطاج ديال ليكرون ديالو ولا ديال دي فيشي او لا شي حاجه، يعني كنولي بحال دونك هذا بالنسبه للبريزونطاتور ياك. نرجع عندي انا هذا الكون ديالي انا ما بغيتوش غنرجعو، كنرجع لهاد لي 3 بوين كالعاده وكندير لي كومبارتيسيبون باش كنرجعو هنا. نرجع نكليكي على موديفي بور كونفيرم. نرجعو نكملو كما قلنا هذه بوغ اكروشي باش كنخرج من الغين، وكما قلت هما غادي يبقاو يعني غيبقاو مورايا في الغين نقدروا يهضروا. ماسكي لي بارتيسيبون يعني باش تماسكي ليا غير هاد لابار هادي. دونك افيشي لا كونفرساسيون يعني راه وسط الغينيون نقدر تكون دي بوبليكاسيون دونك اللي نقدروا نبارطاجيوهم بيناتنا، الكلام اللي سولوني او انا نكتب لهم شي حاجه ويجاوبوني هنا. هاد لوفي لا مان مثلا شي واحد كنت كنهضر معاه غنقول لهم ما تديروش الميكرو، ممكن مثلا شي واحد لا بغى يهضر كليكي هاد لوفي لا مان، دونك كيدير لوفي لا مان هي كتبان عنده. انا عندي فوالا هي كتبان ليا شراط محمد لوفي لا مان، وكتبان ليا هنا واحد الا كانوا جوج ولا ثلاثه غيتكتب العدد، وهنا كتبان ليا شراط محمد لوفي لا مان هنا بغى يهضر مثلا. نرجع عنده غادي نحيدها ديزاكتيفيها. نرجع عندي كما قلنا هاد لي 3 بوين المهمين فيهم هما هاد ثلاثه هاد ديماري لونغوجيسترومون يعني اونغوجيستري الحصه ديالي. دونك الا بغيتو ديروا لونغوجيسترومون ديال الحصه كنكليكي هنا غندير ديماري لونغوجيسترومون. دونك هذه ما كايناش عند تلامذ ما يقدروش يديروا ديماري لونغوجيسترومون. هاي حيدتها لي، ولكن حيدتها لهم علاش؟ حيت هذيك كي بو بريزون يعني في لي بارامتر ديال الريونيون ماتر فان ا لا ريونيون، يعني ملي كنسالي الريونيون كنقول ليه ماتر فان ا لا ريونيون، يعني غنخرج وغيسالي الريونيون، يعني حتى هما الكلام ديالها بقاو مورايا ما غيلقاو والو، يعني الريونيون غيتسالى ماتر فان ا لا ريونيون. ديزاكتيفي لا فيديو اون 30 يعني الا شي تلميذ كان خدام الكاميرا انا ما غتبانش عندي، غتبان عند الاخرين صحابو الاخرين الا ما داروش بطبيعه الحال هاد العمليه تا هما غتبان عندهم. ولكن انا الا درت ديزاكتيفي يعني اللي دار هاد ديزاكتيفي لا فيديو اون 30 ما غتبانش عنده الكاميرا ديال التلاميذ. دونك اكتيفي بغيتها تبان دونك غندير اكتيفي لا فيديو اون 30. هذه اللي كتبان لكم هنا هي ديال لونغوجيسترومون. حنا بدينا لونغوجيسترومون دابا 12 دقيقه باش بدا كيسجل. نجي لهنا البارطاج. قبل ما نمشي للبارطاج راك عارفين هذه بالنسبه للكام وهذه بالنسبه للميكرو. الا حيت هذه ما تسمعونيش انا حيتها ما باش نسمع التردد ديال الصوت. دونك خاصني ناكتيفي الميكرو بيان سور ملي نكون كنهضر معاهم. الكاميرا على حسب واش محتاجه نوريهم شي حاجه بالكاميرا مثلا شي ورقه او شي حاجه، ولا محتاجاش نحيدها. دونك بالنسبه للبارطاج هذا هو المهم. دونك ممكن انني نبارطاجي معاهم البيرو ديالي، وملي كنقول البيرو ديالي يعني كيوليو كيشوفوا كلشي. دونك كتولي هذه ديال الريونيون الفنات ديال الريونيون كتولي هنا. و دونك ملي كندير بارطاج ديال البيرو راه كيوليو كيشوفوا معايا البيرو ديالي. يعني دابا هادشي راه هو بارطاجي مع شراط محمد وفاطمه كيشوفوا هادشي دابا كيشوفوا معايا في البيرو ديالي. نزلت هادشي مشيت للفيشي ديال الوورد مشيت يعني كيشوفوا معايا لي دوسي ديالي. دونك غنحيد البارطاج. دونك دابا حيدته كما كتلاحظوا. لاحظوا معايا ملي كيكون البارطاج بيرو لاحظوا معايا ملي كيكون البارطاج بيرو كتكون عندي هاد اللي يكون كتبدل بحال هكا. دونك غادي نحيد البارطاج بيرو بحال هكا. دونك هنا ما دايرهش البارطاج. دونك نبارطاجي مثلا شي فيشي باوربوينت. دونك هاد لي فوناتر يعني هاد لي فوناتر اللي عندي هنا باوربوينت كياخذ لي بريزونطاسيون باوربوينت اللي مستعملاهم في تيمز. يعني مثلا تيليشارجيتهم في تيمز في شي كانال في شي ايكيب دونك كيستعملهم. دونك هنا راه خدا
وحده كانت عندي هنا في تيمز. دونك غندير اريتي لا بريزونطاسيون. دونك كما قلت هادو هنا باوربوينت كيستعمل اللي استعملنا في تيمز، ولا كندير ليه باركورير. كيعطيني 3 شوا: باركورير لي كانو اي لي زيكيب، يعني الا كان عندي شي واحد لي زيكيب ديالي في لي كانو ديالي، وان درايف الا كان عندي دوسي في الوان درايف، ولا شارجي ا بارتير دو مون اورديناتور. هنا غندير ليه اول فايلز. دونك هنا عطاني مثلا باوربوينت، غندير واحد دوبل كليك، نستناو. فوالا ها الفيشي ديالي تحل. فوالا دابا ملي كيبان كنبقى ندوز في ديابوزيتيف. دونك بالنسبه للتلامذ كيبان عندهم فوالا غير البريزونطاسيون، ما كيبقاش يبان ليهم الفيو. غير هنا كما كتشوفوا يقدر التلميذ كيبان عنده هنا يقدر انه يدوز البريزونطاسيون بوحدو، وانا راه باقا في الديابوزيتيف 2 هو كيدوز لي ديابوزيتيف. يعني ما متباش معايا انا شنو كنشرح لهم في الديابوزيتيف 2 هو راه وصل ديابوزيتيف 3 غادي في ديابوزيتيف 3 مثلا، وانا باقا في الديابوزيتيف 2. يعني هو هذاك الشيء اللي كيدوز ديابوزيتيف 5 انا ما كيدوزش عندي، كيدوز غير عنده هو، يعني كيشوف غير هو. بحال مثلا انا كنت كنشرح ديابوزيتيف 2 هو راه خدام كيتفرج في لي ديابوزيتيف الاخرين. دونك شنو غادي ندير ليه؟ غنقول ليه empêcher les participants de parcourir la présentation partagée. غندير هادي. دونك ملي كنمشي عنده هو فوالا هاد التلميذ مشات ما يقدرش يدوز يعني لي ديابوزيتيف. انا اللي غنقدر ندوز ليه يبقى متبع معايا بالديابوزيتيف. فوالا ها هو ديابوزيتيف. هذا بالنسبه للبريزونطاسيون باوربوينت. كما تقدروا هاد لي بريزونطاسيون باوربوينت راه تقدر تكون انيمي، يعني تقدروا تعطيو لاكسي. الا كانت انيمي تقدروا تعطيو لاكسي للتلامذ انهم يقدروا يتفاعلوا معكم فيها، يعني هو يجاوبك مثلا في الديابوزيتيف. كملنا مع الديابوزيتيف باوربوينت بريزونطاسيون باوربوينت. دونك ندير اريتي لا بريزونطاسيون. نرجع مثلا بغيت نحل PDF مثلا بنفس الطريقة ندير هاد اوفرير. دونك اوفرير لو باك دو بارطاج باركورير شارجي ا بارتير دو مون اورديناتور. هنا غندير all files وغنمشي مثلا بغيت هاد PDF. دونك هنا قالوا لي بان nous prenons uniquement en charge le partage de fichiers PowerPoint pour le moment. لحد الان كاين غير بارطاج ديال الباوربوينت هو اللي ممكن اننا نبارطاجيوه مع التلاميذ ديالنا. انا هذه ممكن انني ندير بارطاج ديال البيرو، نحل يعني الدوكيمون ديالي نحل من غير باوربوينت مثلا PDF. دونك وهذا غيولي يبان عند التلاميذ ديالي. فوالا واش كيبان ليهم داكشي اللي كيبان عندي في ليكرون عندي. هاد العمليه ديال البارطاج بيرو تقدر تساعدني انني نبارطاجي اي دوكيمون بغيت مع تلاميذي من غير باوربوينت. دونك نرجع بعد ان كليك هنا وغادي جو في اريتي لو بارطاج باش ما يبقاش البيرو ديالي بارطاجي مع لي زملاء. دونك ملي كملت الدرس ديالي وقبل ما ندير غاكروشي يعني نخرج من الغينيون
غادي نمشي نوقف لونغوجيسترومون ديال الحصه. دونك نمشي لهاد لي 3 بوين وكندير arrêter l'enregistrement. من بعد كنمشي ندير mettre fin à la réunion باش الريونيون تحبس حتى عند تلات. فوالا دونك كما كتشوفوا حتى هما مشى ليهم سميتو الريونيون، يعني خرجوا من الريونيون. ملي كنرجع نكمل الريونيون ديالي ونرجع يعني القناه ديالي كما كتشوفوا معايا كنلاحظ الفيديو اللي تسجل دونك كيتحط تحت الريونيون، ولكن غير واحد الملاحظه راه ما بقاش كما قبل. فاش كنا درنا الفورماسيون كان كيبان في ستريم كيكون عندي غير انا الحق نتيليشارجي، دابا ولا كيبان عندي في القناه. واي واحد يعني كنقول اي واحد اي موقف في ليكيب يقدر يدير تيليشارجي، يقدر يتيليشارجيه ويخليه عنده. دونك هنا كتكون كملت هاد الفيديو اللي كنشرح فيه كيفاش نديرو لا بلانيفيكاسيون ديال الريونيون، كيفاش نتحكموا فيه وكيفاش نستعملوا الوسائل المتاحه من طرف تيمز باش نوصلوا او نشرحوا الدروس او لي زيكزارسيس ديالنا مع تلامذنا. نتمنى تكونوا استفدتوا، والى فيديو قادم.